الأرقام بتقلك. الأرقام بتقلك إنه نسبة الإناث بالإدارات العامة بلبنان بتبلغ 31%، في حين إنه نسبة الذكور بتبلغ 69%. أما وظائف الفئة الأولى فبتشغلها 10% فقط من الموظفات، و15% فقط بالفئة الثانية من الوظيفة العامة، و31% من الوظائف العامة للمرأة بتتركز بالفئة الرابعة. والأرقام بتقلك إنه استخدام كلمة فيديو بموضوع البريد الإلكتروني بيعزز نسبة فتح الرسائل الإلكترونية بنسبة 19%.